ولا انتبهت حق شيء. في شيء ما انتبهنا له، شيء هنا حطه على الصامت. هلا حبيبي، هلا والله. شيك يبا، شو السالفة اليوم على الصامت؟ شو ضحكك؟ شو ابي شيء عارفه يضحكك، شنو؟ كل ما يضحكه، كل ما يضحكه. صاير يهبل. وجبريل ما شاء الله عليك، يسأل يقول شنو اللي لا لطمك، يعني اول مرة تشوفني معدل وجهي. لا. يضحكك. لا ما يضحكني، بس اخوي سامي اقول يمكن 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 يمكن، شوف انا قلت يمكن، يمكن احد يسألني سؤال فيحتاج اني اجاوبه وادليه، فبسألك عشان الناس اذا سالوني اجاوب عليهم. اسأل، يلا اسأل. اسأل ما بدون زعل. اي اسأل. اكيد. اي بدون زعل قل. ايه السمكري اللي سوى لك البويه ذي. لا جيه. شوف يا مريض، انا ما بفاضي اللي سوى. اصلية. زين دقيقة دقيقة. فيكم ما ادري ايش.